فبالنسبة للسيكا اليوم غنديروها على العديد من الدرجات الموسيقية. غنبداو من السي، من سيكا على السي اللي كتبدا بالسي بالربع تون. فالسيكا على السي كت في الربع تون تكون في السي، والمي بيمول والفا دياز كيكون في السلم الموسيقي. سيكا على السي في السلم الموسيقي كتكون فيها السي بالربع تون والمي بيمول والفا دياز، السي بالربع تون والمي بيمول والفا دياز. ناخذ الى فكره اولا، ومن الاغاني المشهوره على السيك على السي كاين سيرتي الحب، كاين اوقاتي بتحلو لسيد مكاوي، كاين العديد من الاغاني. فكما قلنا كتكون السي بالربع تون والمي بيمول والفا دياز في السلم الموسيقي. الان غنديروا واحد التقسيم للقانون، هذه بما يخص السيكا على السي. الان غناخذوا السيكا على المي. السيكا على المي كتبدا من المي من هنا، ودائما السيكا غناخذوا الان سيكا على المي. السيكا على المي كتبدا من المي بالربع تون، دائما السيكا كتبدا بالربع تون في النوطه الاولى. وسيكا على المي تتكون فيها المي بالربع تون والسول دياز، المي بالربع تون والسول دياز على السلم الموسيقي. سيكا على المي. بالنسبه حنا غنديروا السيكا اللي هي متداوله، كاينه السيكا فا دياز اللي فيها مجموعه من الاغاني العربيه اللي كدار على فيها، اما ممكن السيكا تعزف على اي درجه ممكنه. هنا عاوتاني السيكا على الفا دياز، كاينه سيكا فا دياز. سيكا فا دياز كتبدا من الفا دياز، والسيكا على الفا دياز كتكون فيها الفا دياز بالربع تون وفيها السي بيمول والدو دياز، فيها الفا دياز بالربع تون والسي بيمول والفا دياز. فلاحظنا بان الجنس جنس السيكا كيبقى هو هو، يعني واخا كنبدلوا الدرجات فنفس الجنس، يعني هذه حوله في جميع المقامات.
هذه في جميع المقامات كاينه هذه المساله هذه، فكتبقى نفس الجنس يعني نفس الابعاد. الان غناخذوا سيكا على الله، سيكا على الله اللي هي كتبدا من الله، من سيكا على الله اللي كتبدا من الله بالربع تون، والسيكا على الله كتكون فيها الله بالربع تون والسي بيمول والدو دياز، الله بالربع تون والسي بيمول والدو دياز. طبعا بالنسبه للسيكا فاحنا درنا اهم الدرجات اللي هما تقريبا هاد الاربعه او خمسه هما اللي مهمين يعني كي متداوله، هما اللي مهمين متداولين يعني في الاغاني. فنتمنى انكم تستفيدوا منها وتاخذوا نفس الابعاد وتحطوها على اي درجه اخرى، وهذا يسمى جنس السيكا يعني طابع ديال السيكا. واتمنى لكم الاستفاده والى اللقاء في حلقات قادمه ان شاء الله.